السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديال الفيزياء بالنسبة للناس ديال بروميير باكالوريا. الوغ اليوم غادي نشوفوا انرجي سينيتيك على الموقع www.exomaroc.com. غتدخلوا الموقع غتلقاو لي كور مقادين ومرتبين كنحطوهم بالترتيب بالنسبة للماط وبالنسبة للفيزياء وبالنسبة حتى للشيمي. سي بيان. الوغ دابا غادي نشوفوا لو انرجي سينيتيك. سي سامبلومون الانرجي سينيتيك غتبقى تابعكم في الباك وباك بلس 1 باك بلس 2. دونك خاصك تركز عليها مزيان وهي سهله بسيطه على الاقل كتطبقها. سي سامبلومون عندنا في الحاله فاش كتكون اون ترانزيلاسيون وعندنا في الحاله فاش كتكون اون روتاسيون. سي سامبلومون. الوغ نبداو اول حاجه لا ديفينيسيون ديال لو انرجي سينيتيك. الانرجي سينيتيك اون نوتي كنرمزوا لها ب او سي. او لانها انرجي، الحرف ديال او جاي من انرجي ياك، والسي جاي من سينيتيك، انرجي سينيتيك. سي بيان، سي تري بيان. الوغ الانرجي سينيتيك كما قلنا انها انرجي، يعني ان اليونيتي ديالها الوحده ديالها وهي شنو؟ هي الانرجي، يعني طاقه، يعني جول. سي تري بيان. الوغ الا كانت في الحاله ديال اون ترانزيلاسيون ولا اون روتاسيون، دونك هادو خاصكم فاهموا هادشي راكم شرحناه في الفيديوهات اللي فاتت شكون هو اون ترانزيلاسيون. سي كوا سا اون ترانزيلاسيون؟ ان سوليد، عندنا واحد السوليد اس اي اون موفمون كيدير واحد الحركه دو ترانزيلاسيون، يعني حركه ازاحه. لوغسك توت لو بوين دو سو سيستيم اون لو ميم تراجيكتوار، كيديروا لا ميم تراجيكتوار. جميع لو بوين اللي كاينين في داك السيستيم كيديروا لا ميم تراجيكتوار. اكزومبل حركه ازاحه سامبلومون بحال كانت مباشره بحال هكا، سي سامبلومون هكا مستقيميه بحال هكا. سي سامبلومون هذا هو جسم اس صودي. سي سامبلومون هذه ترانزيلاسيون. كاين اكزومبل بحال هكا، ها هو جسم اس، ها هو هذه حتى هي ترانزيلاسيون. ولكن اذا كانت دورانيه يعني انها غوتاسيون. غوتاسيون يعني ان كيكون عندنا واحد اللاكس وكتدور عليه كيتسمى غوتاسيون. سي سامبلومون هذه روتاسيون، هذه ترانزيتاسيون. هكاك الا كان عطانا شكل دائري ولا عطانا نصف دائره ولا اكسيتيرا كنخدموا روتاسيون. عطاني شي حاجه بحال هكا مباشره، سي سامبلومون كنخدموا ترانزيلاسيون. صافي هادشي راكم فاهمينو. نحيوه. الوغ لا غولاسيون ديال الانرجي سينيتيك الا كان عندنا اون translation, si simplement, alors l'énergie cinétique aussi de un solide en translation يعني في إزاحة كتكون العلاقة ديال EC si simplement كتساوي لنا 1 sur 2 M في V au carré. سي بيان. الوغ حنا الوحدات قلنا أن الإنرجي وهي بالجول. صافي الجول أو كاين لي بروف اللي كيديروا لها بحال هكا كيلوغرام، عقلوا عليها فوا متر او كاري في السكوند موان زان. صافي سي تري بيان. الوغ عندنا ام وهي بالكيلوغرام، هي الكتله ديال داك الجسم اللي بغينا نحيدوه بالكيلوغرام، وهذا لا فيتاس، لا فيتاس ديال داك الجسم اللي عندنا كتكون بالمتر في السكوند موان زان. صافي. الوغ هذه بما يخص لو انرجي سينيتيك او سي دو ان سوليد اون ترانزيلاسيون، يعني خاصها تكون مضبوطه ومحفوظه. سي تري بيان. اشنو كيوقع هنايا؟ هنايا لوكا وحده اللي كتوقع وهي انك تحول لا فيتاس، لانه لا فيتاس كيعطيه لك 100% غادي يعطيك بالكيلوغرام، بالكيلوغرام في الساعه. صافي موان زان، ماشي في السكوند، ماشي في الثانيه كيعطيك في الساعه. صافي. الوغ هنا بينا هذا خاصنا ضروري نحولوه لاش؟ لمتر في السكوند موان زان. صافي سي بيان. اشنو كنديرو؟ كنقسمو على 3.6 باش نحولو للمتر. هاكا سي سامبلومون. الوغ نتمنى تكون فهمتو. الوغ نكتبوها هنايا، يعني واحد متر في السكوند موان زان شحال كيساوي لنا؟ 3.6 كيلومتر في الهوت. سي تري بيان موان زان. الوغ هادي 100% غتحط لكم في الامتحان، دونك خاصك تعرف تحولها.
صافي، لانه اصلا كيعطيك بهكا. شنو كدير هذاك كتقسمو على 3.6 كتعطيك بالمتر في السكوند موان 1، لان بغينا حنا متر في السكوند موان 1. سي تري بيان. الوغ دابا نشوفو لو انرجي سينيتيك او سي دو ان سوليد اون روتاسيون. الحاله لوكا ديال الروتاسيون. الحاله ديال لوكا ديال الروتاسيون كنديرو او سي سي سامبلومون كتساوي 1 sur 2 سامبلومون جي دلتا سي بيان فوا اوميغا او كاري. هكاك. الوغ هنايا شكون اللي الغريب هنايا هو جي دلتا، اول مره كتسمعوها. جي دلتا سي لا مومون دو انيرسي، لا مومون دو انيرسي. هادي غتبقاو هاد الجي دلتا تجبدوها في باك بلس دو في السوليد، ميكانيك دو السوليد، واحد الماده سميتها ميكانيك دو سوليد. غادي تبقى تجبدو هاد لو انرجي، هاد لو مومون هذا دو انرجي. صافي. بالنسبه لجميع الاشكال، السفير، السيلندر، الديسك اكسيتيرا، نتايا الدور ديالك انك غير تحفظ النتائج، ماشي كيفاش جبدناهم. خاصك غير تحفظ النتائج شي سامبلومون. هكاك غتلقاو في الكور ديالكم جميع النتائج. اكزومبل نديرو بحال السفير. السفير بحال شي كره، سفير كره. الجي دلتا ديالها كتكون كتساوي 2/5 ام في ار او كاري. صافي. هذا بما يخص السفير. الا عطاكم السفير هنا، الا عطاكم ديسك اكزومبل، ديسك كتكون جي دلتا كتساوي 1 sur 2 ام في ار او كاري. الا عطاكم سيلندر، الا عطاكم اي حاجه خاصكم حافظهم. دونك راه كيكون عطاوك البروف، غنخليو لكم هنايا، نحطوهم هنايا. دونك نتمنى انكم تحفظوهم. هادو كيتحفظوا ولا كيتعطاو اصلا في التمرين. كاين لي بروف سولو بروف، لان البروف ديالكم هو اللي غادي يحط الامتحان. سولو قول له واش هذيك الشيء تلتا واش نحفظوها استاذ، ولا غادي تحطها لنا في لي دوني هكاك في التمرين. الوغ نمحيو دابا الجي دلتا حيدنا المشكله ديالها. سي بيان. الوغ سي تري بيان. سي سامبلومون هذا هو اون روتاسيون. الوغ دابا شفنا دوكا كاين اون ترانزيلاسيون اون روتاسيون، ساهلين كتحفظهم كتطبقهم في التمرين كتجيب النوت ديالك. الوغ دابا نشوفو théorème de moment de théorème de l'énergie cinétique. La théorème de l'énergie cinétique خاصنا نعرفو اول حاجه la variation de énergie cinétique. C'est quoi ça le variation؟ la variation كتبوها هنايا la variation de énergie cinétique هكا de énergie cinétique. لو فارياسيون دو انرجي سينيتيك كنرمزو لها بدلتا، حيت تسمع ديما لا فارياسيون كتلقى دلتا. صافي دلتا وهنا دو انرجي سينيتيك، هي انرجي سينيتيك كنحطوها قدام. هو سي بيان. لا فارياسيون كتكون في دو بوين، يعني بحال قلنا من ا ل بي واحد لا فارياسيون من ا ل بي. صافي. اش كتكون انرجي سينيتيك فاش بوين فينال. نديرو حنا باش تفهموا ماشي او بي، نديرو فينال و انيسيال، ياك من الانيسيال بلاش الفينال. صافي. كتكون الانرجي سينيتيك فاش فينال موان لو انرجي سينيتيك اشنو انيسيال. هاكاك. صافي. نتمنى انكم فهمتوا هاد دي مزيان. الو اشنو كتساوي او سي ديال فينال؟ سي سامبلومون شكون كيتغير، كتكون 1/2 ام في او كاري فينال. سي سامبلومون. الا عطاك ا و بي هنا سي سامبلومون من البوان ا حتى لبي بحال هكا، من بوان ا حتى لبي هذا هو فينال. دونك كتكون هنا بي بوان بي وهنا بوان ا. صافي. وهنا اش غادي يكون بوان بي. هادشي غنخدمو واحد اكزرسيس دابا بالنسبه لهادي. دونك ناقص 1/2 ام ما كتغيرش في او كاري ا بوان ا. هاكاك. حنا في لاماس في الكتله في بروميير باكالور كنلعبوا بواحد كندير واحد الكتله كونستونت ما كتغيرش الكتله اصلا. حتى باك بلس 1 باك بلس ديما كيخدموا في كتله كونستونت. سي تري بيان. هذا هو اللي كيتسمى la variation de énergie cinétique. C'est très bien. Alors
لا تيوريم نرجعو دابا لا تيوريم دو انرجي سينيتيك اش كتقول؟ كتقولك ان لا فارياسيون دو انرجي سينيتيك صافي اش كيساوي لنا من ا ل بي اكزومبل من ا ل بي باش نفهمو مزيان كيساوي لنا لا سوم ياك ديال لو طرافاي ديال من ا ل بي ديال توت لي فورس لا سوم يعني جميع لو فورس ياك لو طرافاي ديال جميع لو فورس سي تري بيان الوغ هادو كيتحفظوا هاد ثلاثه د الحاجات كتحفظهم عاد كتشوف كيفاش غادي تطبقهم سي سامبلومون الوغ الا حفظتو هادو سي بيان راه مزيان الوغ هنايا فهاد لا فارياسيون دو انرجي سينيتيك كيقدر يعطيك دوكا الكا الاولى الا قال لك اون فواحد البوان بي اي اغيتي كيوقف الجسم فواحد البوان بي الا كان كيوقف الجسم اغيتي الا سمعتي اغيتي فواحد البوان بي يعني ان لا فيتاس ديك البوان بي راه وقفت يعني زيرو يعني هذا غادي يمشي للزيرو يعني هاد في بي غادي يمشي لاش للزيرو سي بيان ولا كيقولك واحد لا سوليد اس اي لاشي دو ان بوان ا نقولوا حنا في دو ان بوان ا سون فيتاس انيسيال الا قالك سون فيتاس انيسيال يعني انه بدون سرعه بدئيه يعني ان لا فيتاس في دو ا كتساوي لنا زيرو سي سامبلومون هاد دوكا عقلوا اليوم الا قالك اغيتي زيرو الا قالك سون فيتاس زيرو صافي سي تري بيان ولا نخدموا شي نديروا واحد التمرين بسيط واحد التمرين بسيط باش نفهموا هادشي مزيان الوغ نمحيو هادشي ناخدو شي بلا اونكليني ناخدو واحد البلا اونكليني ها هو واحد البلا اونكليني ها هو سي سامبلومون الوغ واحد الجسم هنايا ها هو ندير واحد الجسم هنا سي سامبلومون هادشي راه قريناه خدمنا اكزرسيس بحالو هذا هو جسم اس الوغ ناخدو هذا بي نديروه طالع للفوق الاكس ديال هذاك نديروه من ا ل بي دونك نديرو انها هذا هو السونس ديال لو موفمون نديرو السونس دو موفمون سي سامبلومون صافي يعني من ا ماشي ل بي سي تري بيان الوغ هنايا نقول بحال اكزومبل يقول لنا كالكولي ا بي كالكولي ا بي يعني يوجد القيمه ديال ا بي حيث ان عطينا هاد الزاويه هذه نسميوها الفا كتساوي لنا اكزومبل 30 دوغري اكزومبل ياك وشنو اخر عطينا دونك نقولوا ان عطينا هذه دونك باش نجبدوها وعطينا لا فيتاس لا فيتاس حتى هي يقدر يعطيها لنا فيتاس في دو ا عطينا في دو ا نقولوا اكزومبل في دو ا كتساوي لنا نقولوا حتى هي 30 ونديروا هنايا كيلومتر صافي في الساعه موان سي تري بيان الوغ غنديروا بحال هكا الوغ دابا غادي يقولك في ليكزارسيس اشنو كيقولك عطيني لا ديستونس المسافه ما بين ا و بي كيفاش غنجبدوا لا مسافه د ا بي باستعمال لو تيوريم دو انرجي سينيتيك هكاك الوغ باستعمال لا تيوريم دو انرجي سينيتيك خاصنا نجبدوا المسافه ا بي شنو كتقول لنا تيوريم دو انرجي سينيتيك كتقول لنا تيوريم ان لو فارياسيون دو انرجي سينيتيك من ا ل بي دونك خاصو يكون محفوظ من ا ل بي ياك لانه كيمشي من ا حتى ل بي سي تري بيان شنو كيساوي لنا لا سوم ديال لو طرافاي ديال لو فورس اللي عندنا نطبق على الجسم اس هذا من ا حتى ل بي سي سامبلومون الوغ دابا خاصنا نجبدو اش من غادي نفترضوا انه سون فورتومون يعني بدون احتكاك صافي باش لانه غير باش يسهل علينا التمرين سون فورتومون يعني بدون احتكاك الا كان بدون احتكاك يعني هذاك يطبق عليه جوج قوات القوه ديال السطح ها هي الكونتاكت ار وهذه لو بوا بي القوه ديال بي ها هي بوا سي بيان يعني جوج قوات كاينه بي وكاينه ار سي بيان هكاك الوغ نبداو بهذه بعدا اش كتساوي لنا لو فارياسيون دو انرجي سينيتيك من ا ل بي كما قلنا كتبدا بي عاد كدير ا هكاك يعني واحد على جوج ام في او كاري باش كنسبقو بي ناقص واحد على جوج ام في او كاري عاد كنديرو ا سي تري بيان شنو كتساوي لنا لا سوم المجموع ديال لو طرافاي اللي مطبق عندنا جوج عندنا لو طرافاي ديال لو بوا بي بلس لو طرافاي ديال لا فورس دو كونتاكت ار
يعني من A حتى ل B، من A حتى ل B. سي بيان. الوغ اشنو قال لك؟ نفترضوا انه باش نسهلوا هذا، نفترضوا ان قالك اون بي في البوان بي اي اريتي، يعني كيوقف، اي اريتي نقولوا عاطينا في لي دوني ان اون بوان بي اي اريتي يعني كيوقف، يعني في لو بوان بي اي اريتي يعني ان هذا شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا زيرو، لان لا فيتاس في البوان بي غتكون كتساوي لنا زيرو لانه اريتي. سي بيان. وإلا قالنا لا سوليد اس اي لاشي دو بوان ا ياك سون فيتاس انيسيال، غادي نعتبروا ان في دو ا هي اللي صفر. هاد دوكا قلت لكم ركزوا فيهم، سي تري بيان. الوغ قلنا انه اريتي يعني لا فيتاس كتساوي لنا زيرو، اي لاشي دو ان سون فيتاس يعني انه اشنو غنديرو سون فيتاس، اش نديرو في دو اش كتساوي زيرو. سي تري بيان. الوغ هنا سالينا من هذا، يعني تعطينا ناقص واحد على جوج ام في او كاري على ا. سي بيان. اشنو كتساوي لنا هادي؟ الوغ غنبداو ب لو بوا. بالنسبه لو بوا خاصنا نضبطوا المسائل ديالنا، المسائل ديالنا لو بوا نضبطوا المسائل ديالنا. عندنا ثلاثه د لوكا خاص تكون حافظهم، هادو راه درناهم الا بقيتو عاقلين، درناهم في الكل. عندنا لوكا الاولى الا كان عندنا لا بلا بحال هذا صافي، لوكا دو لا بلا اونكليني. الا كان لو بلا اونكليني، الا كان لو بلا اونكليني، لو ترافاي ديال بي ياك من ا لبي شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ام جي ياك زد ا ناقص زد بي، هكاك من ا لبي كيساوي لنا ام جي زد ا ناقص زد بي. هنا كيكون عندنا اما بلس اما موان، هكاك. وقلنا زد ا زد بي، دونك حنا بلا ما نديرو زد ا زد بي كنا كنقولوا اش باش ما نخربقوش، ديما دير اش باش ما تخربقش. اش بلس موان، شكون هي اش؟ اش هي هادي، هادشي ديال الكور صافي، كتكون حافظ انت هادي. الا كان لو بلا اون كليني كتحط اون ديريكتومون هادي وكتشوفها هي اش. اش هو هاد الارتفاع هذا هو اش اللي بالحمر. سي تري بيان صافي. فوقاش كنديرو بلس فوقاش كنديرو موان؟ كنديرو بلس الا كان هابط الجسم من الفوق لتحت، كنديرو موان الا كان طالع الجسم من التحت للفوق صافي. هكاك الجسم ديالنا فين ماشي لاصوص موفون من التحت للفوق، يعني غادي نديرو موان، يعني غادي يكون عندنا موان هنا صافي. في التمرين حنا كنهضروا لوكا ديال التمرين، يعني غادي تكون عندنا هنايا موان ام جي اش. سي تري بيان. كاين لوكا اخرى نكملوا الكور، ديروا حنا نكملوا الكور باش نفهموا. لوكا دوبلا هيريزونتال، حيت كيكون هيريزونتال نتمنى انكم راه درنا كور في هاد البارتي هادي. دونك لو طرافاي دو بي ايكال زيرو هنايا في هاد لوكا. سي بيان. كاين لوكا اخرى حيت كتكون لوكا كورفيلين كورفيلين يعني بحال قلتي كورفيلين يعني بحال قلتي دوران هكا بحال هكا اكسيتيرا. كيكون لو طرافاي ديال لو بوا كيساوي لنا ام جي في ار على واحد ناقص كوس الفا. سي بيان. وكتكون هنا اما بلس اما موان بحال لوكا ديال اونكليني. هادي غير رابيد ديال الكل، حنا ما محتاجينش هادو. هادشي خاصكم ضابطو باش انك تفهم المسائل ديالك. سي بيان. قلنا فوقاش كتكون موان الا كان من التحت للفوق، فوقاش كتكون بلس الا كان من الفوق للتحت صافي. سدينا هذا الموضوع. دونك هادي اش هو الارتفاع. سي بيان حنا حطيناه. الوغ زائد الوغ لو طرافاي نتاع ار، لو طرافاي ديال ار ايكال زيرو. علاش زيرو؟ لانه بروبونديكولير افيك هاد داك لاكس فين كيتم الحركه، هاد اب. الا جينا طبقنا لا غولاسيون ديال لو طرافاي اشنو غتعطينا؟ غتعطينا ار ياك ار فوا اب بي. داك الشيء كنطبقو كوس اب بي ار ولا بحال ولا ار اب بي، يعني الزاويه اللي بيناتهم. حنا قلنا لنا بروبونديكولير يعني الزاويه اللي بيناتهم عموديه، يعني 90 درجه.
سي تري بيان. غادي تعوض هنا 90، كنعرفوا ان كوس 90 شحال كيساوي زيرو، دونك هذا تمشي للزيرو. فهمتوا؟ سي تري بيان. حنا طبقنا لا غولاسيون ديال لو طرافاي. اللي ما فهمش لو طرافاي يمشي يراجعو. سي تري بيان. نمحيو هادشي، شوفوا واش الكاميرا كتصور. سي تري بيان كتصور. نكملوا. يعني المعادله تولي لنا غتكون عندنا ناقص، شوف عندنا ناقص 1/2 في او كاري ا كتساوي لنا ناقص ام جي اش. سي تري بيان. ام مع ام ما تمشي، الناقص مع الناقص تمشي. سي تري بيان. الدور ديالنا هو نلقاو ا بي. كنديروا نلقاو ا بي، وهنا ما عطيناش ا بي، خاصنا نجبدوها. سي تري بيان. غنعتبروا هذا المثلث هذا ها هو مثلث هذا، سي واحد المثلث سي سامبلومون صافي. اشنو كتساوي لنا سينوس؟ هو ضلع المقابل. سينوس ضلع مقابل كوس ضلع المحايد، ياك؟ حنا نختاروا السينوس. اشنو كتعطينا السينوس الفا؟ سينوس الفا كتقول لك الضلع المقابل مقسوم على الوتر، ياك؟ سينوس الفا كتساوي الضلع المقابل اش مقسوم على الوتر ا بي. الا درتي كوس الفا الضلع المحايد يعني هذا مقسوم على الوتر مقسوم على ا بي. سي بيان. طونجونت كيكون الوتر مقسوم على اكس، هذا مقسوم على هذا. المهم حنايا في السينوس، سينوس الفا الو كتساوي لنا اش على ا بي. فهمتوا علاش؟ لان درنا خاصيه ديال المثلث. سينوس الفا سينوس الفا يعني الضلع المقابل مقسوم على الوتر. حنا بغينا اش، بغينا اش يعني اش كتساوي سينوس الفا في ا بي. حنا جبدنا ا بي. اشنو غنديروا بلاصه اش؟ غنعوضوا سينوس الفا هكاك. يعني هنايا شنو غتعطينا؟ هادي مشات مع هادي، يعني عطاتنا 1/2 في ا او كاري كتساوي لنا جي فوا اش. اش غنعوضوها بعدا سينوس الفا في ا بي. سي تري بيان. حنا قلنا التمرين نجبدو اكزومبل، قلنا حنايا نجبدو المسافه ا بي. سي سامبلومون هي ا بي. دونك ا بي ايكال 1/2 في ا او كاري مقسومه بحال هكا مقسومه على جي في سينوس الفا. سي سامبلومون. في راه في عندنا القيمه ديال في ا عندنا القيمه ديالها هي 30. اتعوضها هنايا، هنا تحولها يعني هاد 30 اش غنديروا لها؟ غنقسموها باش نحولوها لهذاك المتر في السكوند. اش غنديروها؟ نحولوها في 3.6 صافي باش عطينا المتر في السكوند موان زيرو، وهذا تخرج لنا بالمتر. الوغ جي غتبقى هي سينوس الفا. جي راه كتكون كونستونط، دونك كيكون عطيك اما كتساوي 10، اما كتساوي 9.98 بحال هكا، 9 بحال هكا 98 ولا 10 صافي. دونك انت ولي دوني اللي عطيك البروف سي سامبلومون وصافي. انت كتجبد ابي باستعمال لو تيوريم دو مومون سينيتيك. الوغ نتمنى انكم فهمتوا. الوغ واخا التمرين هذا حطيناه بالزربه، دونك ما حطينا لا دوني والو، دونك راه بحال هكا كيعطيوكم في ليكزام في الامتحان كيعطيكم بحال هذا الشكل، كيقول لك جبد المسافه ا بي ولا اكسيتيرا باستخدام لا تيوريم دو مومون سينيتيك. انت كتطبق القواعد اللي عندك سي سامبلومون. المهم ان في هذا الكور انك تفهم تيوريم دو مومون سينيتيك، يعني كتساوي لنا لو فارياسيون دو انرجي سينيتيك في لا سوم ديال لو طرافاي ديال لا فورس اللي عندنا المطبقه على هذا الجسم هذا. سي بيان. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في اكزرسيس جديد وفي كورات جداد ان شاء الله بالنسبه لا بروميير باكالوريوس.